Donc, alors, je vous rappelle juste la remarque dans cette date. Donc, pas d'écriture comptable, car le fait générateur d'une écriture comptable n'existe pas. C'est la facture. Donc, fin de la date, seulement le retour de la marchandise. Donc, pas d'écriture comptable. Alors, nous avons le journal de client. Alors, le 24, bien sûr, qu'on a la facture. Donc, on a le 20, on a le 24. Donc, le 24, qu'on a la facture. Alors, la facture, c'est une facture d'avoir. Donc, la facture d'avoir concerne quoi? Concerne bien sûr un retour de la marchandise. وقلنا ردوا معايا البال الله يخليكم قلنا ملي كيكون عندي ان روتور دو لا مارشانديز سولمون لانفيرس دي زيكريتور كونطابل. دونك اللي كنديرهم في الديبي كنديرهم في الكريدي ولا كنديرهم في الكريدي كنديرهم في لو ديبي. الوغ بوغ لو كليون لو فورنيسور كان عندنا فين في الديبي باردو في الكريدي رديناه في الديبي ولا شاد مارشانديز كانت عندنا في الديبي رديناه في الكريدي. الوغ لو مونطو اللي غادي ندير هو داك لو مونطو اللي كاين عندنا ديال 6000 درهم. دوك لو نيت ا ديدوير هي 7000 هو لو نيت ا ديدوير ديجا لي مونطو حسبناهم 7200. الوغ لو مونطو بروت اولا لو ديرني نيت كوميرسيال هو 6000 درهم ولا تي في هي 1200 باش نلقى في الاخر 7200 هو لو مونطو ولا هو لو نيت ا ديدوير. الوغ بالنسبه لو كليون بالنسبه لو فورنيسور الله يخليكم هنا كاين عندنا فونت مارشانديز. بالنسبه لو فورنيسور هنا كاين عندنا واحد الخطا الله يخليكم انا غادي نرجع لهنا باش نصحح هذا الخطا. الوغ لي فونت دو لا مارشانديز في نظركم فين غادي يكونوا؟ غادي يكون عندنا في الديبي ولا في الكريدي؟ في الاول في لا فاكتور دو دوا فين كانوا عندي في الديبي كانوا عندي باردو في الكريدي. الوغ الا كانوا عندي في الكريدي هنا غادي نعاود نردهم في الديبي. ردوا معايا البال هنا والصحه حتى عندكم نتوما الله يخليكم. راه كانت دارت لي لا غومارك واحد اون باغمي فو كوليك اللي هي دنيا. دوك انا نورمالمون انا غير خطا دوك الله يخليكم ردوا البال. الوغ لي فونت دو مارشانديز غادي يكونوا عندي فين؟ قلنا كاينين عندنا في الديبي هما ايطا تي في فاكتوري ولو كليون لو نيت ا ديدوير ديال لو كليون فين غندير هاد المونطو ديالو غادي نديرو في الكريدي ماشي في الديبي. صحاهم الله يخليكم راني صحيتهم انا عندي دابا هنايا. دوك صحاهم حتى نتوما عندكم الله يخليكم هاد الجورنال هذا. دوك لي فونت جو ريبيت لي فونت مارشانديز غادي يكونوا عندنا في الديبي و ايطا تي في فاكتور غتكون عندنا في الديبي وكليون غادي هو اللي غادي يكون عندنا في لو كريدي. دونك بالنسبه لك كان عندي في لو كريدي هاد لو كليون نزيدو شويه هنا قلنا غير طريقه العمل ديالنا كنديرو بها بهذا الشكل هذا. دوك هنايا هذا ها هو لو كليون غادي نديرو في او نيفو دو كريدي ولو نيت ا ديدوير ديالو راه كاين عندنا في لو كريدو لي كونت بيان سور اللي تيبقاو هما لي ميم كونت اللي كاينين عندي. الوغ نرجعو نكملو بيان سور. ها هو لو جورنال ديالنا دابا مقاد. دوك هنا فونت ديال لا مارشانديز دوك هنايا سي ديزولي على هاد هنا ها هو كاين عندنا دوك لو فونت ديال لا مارشانديز ديالنا ها هي كاين عندي. الوغ ندوز دوك هذا الجورنال الاول. دوك لا كوريكسيون دوك لو 25 ريدكسيون اور فاكتور. دوك عافاكم غير ردوا معايا البال بالنسبه لملي كيكون عندنا ريدكسيون اور فاكتور هنا ربما بالنسبه للغوتور ديال لا مارشانديز كما قلنا ما تيكون عندي حتى شي مشكل. كنحسب لو غوتور وكنحسب عليه داكشي اللي كاين عندي في لا فاكتور دو دوا هو اللي كنحسبو في لا فاكتور دافوار. دونك ما كاينش واحد الفرق اللي هو كبير. ردوا البال الله يخليكم ملي تيكون عندنا غوتور ديال لا مارشانديز ملي كيكون عندنا سكون ابيلي ريدكسيون اور فاكتور لو 25 ان ريدكسيون اور فاكتور. الوغ ملي تيكون عندي ريدكسيون اور فاكتور دوك لو مونطو توتال اللي كاين عندنا هو شحال اللي كنشري داك السيد هو 10000 درهم. الى غوتورني 6000 درهم. الوغ 10000 درهم موان 6000 درهم هي 4000 درهم. دوك لو ريست سيتادير لو مونطو كونسيرفي داكشي اللي بقى عنده ديال لا مارشانديز هي 4000 درهم. ابري جو بو كالكولي لا غوميس سولمون سور 4000 درهم. دونك داك السيد خدا 10000 درهم خدا في الاول ومن بعد رد منها 4000 درهم رد منها باغدو 6000 درهم يعني بقات عنده 4000 درهم. لو مونطو كونسيرفي سيتادير 4000 درهم. الو على ديك 4000 درهم درنا ليه واحد لا ريدكسيون ديال شحال دوك ديال 10%. دوك لو مونطو بغيت اللي كاين عندنا دابا غنحسبوا عليه لا ريدكسيون هو 4000 درهم. لو مونطو بغيت اللي كان عندي في الاول هو 10000 درهم حيدت منه 6000 درهم اللي رد. الا حيدنا 6000 تبقى 4000 درهم. دوك لو مونطو بغيت هو 4000 درهم. الوغ
Donc toujours la correction اللي كاين عندي هنايا المونطون بغيت 4000 درهم المونطون دو لا غوميز il toujours la relation كتبقى هي المونطون بغيت multiplié par le taux de remise 4000 درهم multiplié par 10% هي 400 درهم غير ردوا البال الله يخليكم هنايا دون لو كا اللي كيكون عندنا سكون ابيل هاد ار اش F, c'est des réductions hors facture. J'applique la TVA seulement sur le montant de remise. ما كنبقاش كنحسب لو نيت كوميرسيال انسي دو سويت. فهمتوا ولا لا؟ دوك هذه هي لا غومارك اللي هي تري امبورطونت كنقولها ونعاودها. الوغ هنا كنحسب لا ريدكسيون سولمون كنحسب سولمون داك المونطو ديال لا ريدكسيون. شحال لقينا 400 ما غاديش نعاود ندير لو نيت كوميرسيال كيساوي 4000 ناقص 400 باش نلقى شحال المونطو اللي كاين عندي. كناخذ سولمون ديك 400 ولا 400 درهم اللي لقيت داك المونطو لقيت ديال لا ريدكسيون. في هذه الحاله ديالنا حنا لقينا 400 في حاله واحده اخرى ممكن نلقاو واحد المونطو واحد اخر. لاحظوا معايا شنو درت هنايا لو مونطو دوك كاين عندنا لا تي في لو مونطو اور تاكس هو المونطو ديال لا غوميز اللي هي 4000 درهم 400 درهم باردون. الوغ لو مونطو دو لا تاكس سور لا فالور اجوتي كندير لو مونطو اور تاكس اللي هي 400 multiplié par le taux de la TVA اللي هي 20% كنلقى 80. Alors le montant à déduire est le montant hors taxe plus le montant de la TVA 400 plus 80 égale 480. ردوا معايا البال دوك ملي تيكون عندنا ريدكسيون اور فاكتور داكشي اللي كنلقى في لا ريدكسيون سواء في الغابي سواء في الغوميز سواء في الغيستورن هو اللي كنحسب عليه لا تي في كنلقى داك المونطو كنهزو كناخدو. فهمنا ولا لا؟ نعاود ملي كنلقاو ملي كندير دي ريدكسيون اللي تيكون عندنا ريدكسيون اور فاكتور دوك سولمون داك المونطو اللي كنلقى في لا ريدكسيون هو اللي كناخدو دوك بور ابليكي سور ou bien pour que je puisse appliquer le taux de لا تي في. وهذه هي لو كان اللي كاين عندنا هنايا خدينا ديك 400 درهم هي اللي ضربنا فيه 20% ماشي بحال الغوتور كتولي كتحسبها بحال فاكتور دو دوا عاديه كنحسب لو نيت كوميرسيال وكنحسب كنبقى غادي. الوغ لاحظوا معايا بالنسبه لو جورنال هنايا عندنا واحد شويه ديال مي راه تيبقى لو ميم برانسيپ لو جورنال ديال لو كليون. الوغ لو فورنيسور كنديرو فيه لو نيت ا ديدوير هو 480 في البلاصه فين كنديرو اشتا ديال لا مارشانديز ما كاينش عندي هنا غوتور كندير غابي غوميز ريستورن اوبتوني سور لي زاشا بالنسبه لو كليون هذا سي ان اوبتوني دوك 400 درهم وكنحسب داك المونطون. دوك هنا لانفيرس ديال لي زيكريتيو غير لي كونت كيتبدلوا كان عندنا فورنيسور وكان عندنا اشا د مارشانديز بلاصه ديال اشا د مارشانديز لاحظوا معايا الله يخليكم بلاصه ديال اشا د مارشانديز كديروا فيها نتوما داك الغابي غوميز الا كان عندك ريدكسيون اور فاكتور دوك غابي غوميز دوك ريستورون ويطا تيفير كتبقى عندي هي دوك هنا 480 وهنا 400 وهنا 80 درهم. الوغ ملي كنمشيو للاخر دوك هنايا عند لو فورنيسور الوغ كاين عندنا لو كليون بيان سور لو نيت ا ديدوير دوك هنايا غابي غوميز اكوردي الله يخليكم هنا ربما هنا راه كاين عندنا خطا لو نيت ا ديدوير بالنسبه لو كليون. الوغ لو نيت ا ديدوير بالنسبه لو فورنيسور ولو نيت ا ديدوير بالنسبه لو كليون. دوك نرجع حتى هنا راه كاين واحد الخطا ايرور دو فراب. دوك هنايا غابي غوميز اكوردي دونك الا كانت عندي اكوردي شنو غيكون عندي فيها دوك بيان سور فين غادي تكون كتكون عندنا فين au niveau ديال ديبي. دوك هنا ايطا تي في فاكتور كانت عندي في الكريدي دوك هنايا باردون ايطا ها هي وهنا صحوا هذه حتى هي الله يخليكم حتى هذا كاين فيها خطا ايطا تي في فاكتور سور لي فونت وهنا لو كليون وهنايا لو نيت ادي دوير هنا كنا عندنا الخطا دوك ديال لا فراب دوك حتى هذه صحوها الله يخليكم راه كاين عندنا فيها حتى هي خطا بالنسبه للناس اللي كيتبعوا معايا. دوك هنايا نعاود نرجع هي دابا نصحها دوك غابي غوميز ريستورون او اكوردي بار لونتربريز لو مونطون ديالو دوك لو مونطون ديال لا تي في ainsi de suite. Alors pour calculer les réductions toujours facture le reliquat دوك هنا باش نحسب لو reliquat خصني ضروري شنو ندير خصني نحسب لو الوغ لو reliquat ما بقاش لي الوقت بزاف نخليها نعاود ندير واحد الفيديو واحد اخر على لو reliquat. دونك شكرا ونكملوا في على لو reliquat حتى هي.